الخيمة هاي صغيرة تشر علينا مية، وبعد لما نشر نجهز للشتوية. والله يابا دحق البطانيات تعبانات، وبدنا نحط الحزن هذا كله تدينا دين، كله هاي بدنا نجهز الشتوية شيء، ما جهزنا شيء، هذا حتدينا هندين، وبهدلة تبهدلنا بهدلة. الخيمة هاي صغيرة تشر علينا مية، وبعد لما نشر نجهز للشتوية، كنا هذا بدنا نحط لنا الحزين، بدنا نردد لنا الحزين النوب على الخيمة هاي. بهدل، وأنا جوزي عاجز، أنا إيده ورجله مشلولات وعندي ولاد، لا أقدر، ما يقدر لا يجيب ولا شيء، وكله دين تحت تدينوا. نايلو بدها نايلو، هاي غطا جانا يعني جانا وجهنا عشتين، بدنا حس بدها نايلو، لا غطا بدها تظل هيك، لا نايلو ولا شيء، بدنا نرد نحط هذا بس تقوم الشر علينا مي، لا بطانيات ولا شيء. شو نعاني يابا، بتبهدلين، شو نعاني؟ لا مية تشر فوقنا، جهزناها يا يابا اجباري، لأنه ما بضيج مطرحنا وتخر علينا مي، تشر علينا مي. شر كل شر المي علينا، هذيك صغيرة والشر علينا ده حقي أنا، هذيك هي كنا بيها وينها مشتاها منتهية. شو بدنا نسوي؟ بدنا شوادر إجباري، ودنا حطب جانا يعني بلشي إن شاء الله يصيرنا شوادر، يصيرنا حطبات، يعني علقت نايلة ونحطه بقلب الصوبة. الحين بدنا نجهز للصوبة النايلة، وهذا بدنا علقته والحين محل مايرين وبيشيلوا النايلة للصوبة اللي نحطها بقلب النايلة.